هلو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كيف تمام يا ناس حبايب الكرام، حبايبنا الكرام. رجعت لكم مقطع جديد يا اساطير، مثل مقطع اليوم اسطوري كثير شباب. اليوم يا شباب جيناكم بمتجر جديد اسطوري شباب، اللي هو متجر البروفيسور شباب. مثل ما انتم شايفين شباب، هذا هو المتجر. okay حبيبي، بس ولكن شباب ما راح احرقه الان بحسابي حبايبنا، رح نتحول الان مثل ما مكتوب بالعنوان. okay شباب، رح ننتقل لحساب احد المتابعين يا اساطير. لا شحنت له الجواهر وكلش مثل ما انتم شايفين يا اساطير. شحنا له ال top up، وصلوا هاي. okay، وصلوا شخصية جوزيف ولوزلوس. هذا هو شباب، عندنا هون الجواهر، شحنا تقريبا 5000 جوهره يا شباب. لهيك يا شباب let's go، نقول بسم الله الرحمن الرحيم شباب. نروح ندخل على المتجر تبعه. okay يا اساطير، وراح نبلش نجيب اول شيء. رح شباب طبعا شايفين تخفيض عنده، تخفيضه 90، شيء اسطوري شباب. okay طبعا حبايبي الكرام، نزلت من شوي story على الانستغرام شباب، يعني الكل يتابعنا على الانستغرام يا اساطير. مثل ما انتم شايفين شباب، اليكو شرطه gaming شباب، الكل يتابعنا على الانستغرام شباب. من شوي نزلت story وقلت على ال story، روحوا شوفوا ال story رح تفهموا شو قلت. okay let's go، خلينا شباب نشتري له fire pass اول شيء يا اساطير. هيك فعنا له ال fire pass يا جميلين. لنشوف شباب اذا عنده شو عنده شو ما عنده شباب. لحد الان ما عرفت شو في موجود عنده بالحساب. هي دخلت على الحساب، دخلت على الحساب وشحنت مباشرة. لهيك guys رح ندخل نشوف الشخصيات، نشوف شو في عنده شو ما عنده بشكل سريع. okay عشان نعرف شو نجيب له وشو ما نجيب له وشو يلزمه وشو ما يلزمه. so guys مثل ما نحن شايفين ما عنده كرونو وما عنده ما عنده الوك. so guys رح نجيب له الشخصيات. okay لا مو هون، نجيب له الشخصيات يا اساطير. okay نجيب له كريستيانو 59، يا بلاش يا بلاش. جبنا له كريستيانو، رح نجيب له الرقصة كمان اكيد ما عنده اياها. وراح نجيب له كمان شو في كمان نجيب له؟ نجيب له اهم شيء مثل دائما بقول، يعني بحب اجيب لمتابعيني اهم الاشياء شباب، شيء ما يلزمون نجيب له اهم شيء. ما شاء الله يعني ما شاء الله على المتجر، متجر اسطوري. نجيب له ال skin كمان التمانو، هذا ال skin يا اساطير. جيب يا معلم، جيب يا جميل. ونجيب له هذا ال skin كمان، الباقه الثانية كمان، هي باقه كثير اسطورية كمان حبايبي. نجيب له هالباقه كفو، اللوز اللوز تثبيت التمانو. رح اجيب له حاضنات شباب، القسايم الحاضن نجيب له 60 بطاقة 480. اوه تمانو. نجيب له هي كمان معلم، نشتري له كل شيء كمان شباب. بالنسبة لرقصه القلب اذا موجودة هون معناتها شيء اكيد لانه ما يكون عنده اياها. جبنا رقصه القلب كمان يا اساطير. so guys خلينا نشوف شيء ثاني. نجيب له هي القسيمه هاي، نجيب له هالقسيمات كمان باللوز باللوز اللوز معلم. هيك جبنا اهم الاشياء تحت عن بالنسبة للباجات وما باجات هدول كلياتهم ما يلزم. اوه الوك، نجيب له الوك التمانو، جبنا له الوك شباب. ونجيب له كمان ال skin بنت. okay التمانو نجيب له هال skin كمان، ابلع يا جميل. so now guys الان شباب اعتقد جبنا اهم شيء بالمتجر. okay شباب جبنا له هاي تك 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 البطاقات هون، البطاقات في بطاقات 320 التمانو اللوز اللوز معلم. الان شباب بدنا نتاكد حتى بالنسبة لهذا ال skin، جبنا له نجيب هال skin شباب. هيك شباب حرقنا له ابو المتجر، حرقنا له ابو المتجر يا اساطير بدون كلام. and now guys شو بقى يا اساطير؟ هون عندنا بقى لنشوف هالرقصات اذا عنده اياها ولا لا. بشكل سريع ندخل على المتجر يا اساطير، نشوف الاستيراد الموجود على اليمين يا جميلين، نشوف شو الاشياء الموجودة عنده شو ما عنده. so هي ما عنده اياها، رح نجيب له هدول بالصناديق عشان نفتح له الرقصات الجديدة شباب، رقصات البروفيسور لا كازا دي بابيلو، لا كازا دي بابيلو، لا كازا دي بابيلو، لا كازا دي بابيلو، لا كازا دي بابيلو. okay now حلوين. نشوف الهاي، نجيب له هاي كلهم، نجيب له اياها. يا سلام 72 72 شباب. نفتح معلم، نفتح مباشرة شباب، نفتح مباشرة. ايه التمانو بيض. نرجع لورا ونجيب هاي كمان شباب، نفتح ابوهم، نفتح مباشرة. اجت الرقصة معلم، كثير حلو كثير حلو كثير حلو. رح ننتقل شباب للمتجر. so now guys let's go to متجر، نبدله نجيب له هالرقصه يا اساطير. وهيك جبنا له رقصه معه 130، ونجيب له هاي كمان، نجيب له كل شيء موجود موجوديه. ايه طبعا ليش لا، ونجيب له حتى هذا كمان، نجيب له معلم، نجيب له ليش ما نجيب له؟ يتدلل يتدللوا المتابعين عليكم، يتدللوا حبيبي بتتدلل. now شو في هون؟ هي ما بعرف شو هي، هي لازم شحن ما شحن مرة ثانية. خلينا نشوف هون شو في، ما في شيء. so guys حصلنا على البطاقات. هلا شباب صار وقت الحرق، صار وقت الحرق شباب، نحرق ابو البطاقات. نجي على البطاقات هي شباب، نحاول عنده البارفان ولا لا؟ ما عنده البارفان، حظه 114. يا الله لازم يطلع له مباشرة، لازم يطلع له مباشرة guys. جبنا له بالبارفان شباب، وضعه لوز اللوز. عندنا هون باقي شوية أسلحة، نجيب له شوي من هالأسلحة شباب، يمكن يطلع له أسلحة. التمانو، يا سلام عليك يا سلام عليك التمانو. so guys رح نترك له البطاقات هذول، ما راح نستعمل كل شيء يا اساطير صراحة شباب، لا تاخذوني مستعجل كثير شباب لانه الوضع لوز اللوز. so guys بالنسبة للحاضنة شباب 100 بطاقة، 100 بطاقة يا اساطير. الحاضنة هي اهم من كل شيء شباب. طبعا نزلت حاضنة ال UMP شباب، راح نشوف. okay راح نشوف شو راح نعمل. okay طبعا اوه الباجات، الباجات يا اساطير، المهمات ال fire pass، نحاول نجيب له حجر. انت ما شوفوا شباب، يعني جايب كل شيء، جايب كل شيء، جايب كل شيء، جايب كل شيء شباب، جايب كل شيء. ويلي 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 ويلي، وبتتدلل والله، بتتدلل بتتدلل والله بتتدلل بتتدلل حبيبي. سوي هاي شوي، كم واحدة باقي له؟ باقي له هون حجر شباب، ما لازم ننسى يا اساطير. نجي لهون. انت مانو هدول الهدا، اي والله ما شاء الله عليه شباب، ما شاء الله عليه، كل شيء جايب، كل شيء جايب. بنجيب له ال skin ال fire pass، المهمات كلها مظبطها اللوز اللوز. بتدلل بتدلل، اكتبوا التعليقات بيتدلل. انت مانو نجيب له الحصول على كل شيء شباب، جنان الحجر. انت مانو يا سليم، ولك بيتدلل حبيبي والله، حبيبي والله. كفو اسطوري شباب. الان شباب رح نتوقع نروح على الحاضنة يا اساطير، نروح على وقت الحاضنة. yes وقت الحاضنة شباب، ناخذ نفس، الوضع صار جدي. okay بما انه ما عنده shotgun، الظاهر ما عنده shotgun شباب. okay نحاول نجيب له shotgun، نتاكد من اسلحة ال shotgun اللي عنده اياها ما عنده اياها. okay ال shotgun، اين هو ال shotgun؟ عنده هذا ال shotgun. okay هذا كوات خزين مجا مجا، راح نجيب له ال shotgun شباب. لا راح نجيب له shotgun شباب، نجيب له shotgun. انت تمام اطلع يا جميل، بتدلع. روح معلم، روح معلم، روح معلم. اسطورة اسطورة شباب، جبنا له shotgun، وضعنا اللوز معلم. هذول معلم فكنا منه، هيك جبنا له shotgun يا اساطير، حط له shotgun، جبنا له shotgun اسطوري شباب، shotgun ما اعرف شو اسمه، بس shotgun مرتب. okay راح نجيب هالبطاقات شباب، نحاول نطول اياها شوي شوي. okay so now guys الان ننتقل الى الحاضنة يا اساطير، نضرب نفجر ابو الحاضنة شباب، نحرق له الحاضنة. تمام خول 5 لفات يا اساطير بيض. شوف حظه الاسطوري. قناع حلو، هي اول قناع معلم. انت ماله قناعين؟ يا سلام يا سلام، انت ماله قناع؟ ما عم قناع، هاتوا القناع، هاتوا القناع والحجرات، هاتوا الحجرات يا معلم، هات لي يا معلم، هات لك الله، هات لك الله، هات لك الله. وهي احلى قناع معلم، هي احلى قناع يا اساطير. تمانو شباب، ويلي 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 الاقنعة. بدنا الحجر الان شباب، بدنا الحجر، يكفي اقنعه. يعني شباب ليش هالحظ هيك يعني؟ بدنا اقنعه الان حبيبي، الله يخليك، بدنا الاقنعة. كمان هات هات الاحجار، بدنا الاحجار يا اساطير. ويلي حجر اسطورة، حجر قناع، اقنعه معلم، احجار. لنشوف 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 انت وحظك معلم. تمانو حجر، حجر اقنعه معلم. يا سلام عليك يا سلام، اقنعه معلم، وضعه لوز اللوز، الوضع لوز اللوز معلم. هذا شو كم قناع صار عندنا؟ عندنا هون 3 اقنعه، وثلاث اقنعه هون، وخلي 5 اقنعه. ويلي شباب، ويلي ويلي، رح نجيب له الاشياء المهمة شباب بالحساب، فهمتوا علي كيف؟ خلينا نضرب هون معلم، خلينا نضرب هاي اللفة. حجر اسطوري، حجرين، ويلي حجرين شباب. ايه تمانو، يلا حجر ان شاء الله كمان معلم. يا اخي يا اخي سبحان الله، شاف في متابعين عندهم الحظ اسطوري بالاقنعه، والحظ اسطوري يعني، سبحان الله سبحان الله. ايه تمانو نبلع معلم، نروح نروح يا جميل. ايه تمانو يا اخي، بدنا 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 الاحجار معلم، صار عنا يلزمنا الاحجار، يلزمنا الاحجار، ما بقى في، ما نقدر نجيب احجار. هات لنشوف، هات لنشوف. هاي قناع ثاني، يا الله قناع ثاني، خلصنا معلم. اصبروا لنا شباب، الان شباب رح نستخدم مخنا، تمام؟ بالنسبة هالسلاح راح نجيب له ال SCAR Titan، شيء اكيد نجيب له ابو ال SCAR Titan شباب، تمام؟ okay هاي جبنا له SCAR Titan، SCAR مهم، okay بالحساب، تمام؟ ونجيب له بالنسبة لل MP 40، طولوا بالكم شوي. so يا ستي رح نشحن له كمان من جواهر حبايبي الكرام، خلينا نشحن له جواهر شباب، نضرب له نشوف حظه نكمل على الحاضنة شباب. رح نحاول نجيب له بس ال MP 40 شباب، السلاح المهم. بالنسبة للسمكه يعني مش كتير كتير مهم. okay guys رح نجيب له الاسلحة المهمة شباب باللعب ال ranked وكلش. okay يا ستي الاسلحة يعني الموجودة هيك بيكون شحنا له 2000 جوهره، وصل جواهر اسطوري لوز اللوز. يلا نكمل. بالنسبة لل UMP مش اللوز اللوز معلم، لا انا بحسابي كنت عم طالب شو بحسابي، يلا حساب ثاني. okay بالنسبة لل يلا نكمل ان شاء الله يطلع له حجر. okay ما في حجر، بدنا حجر بس، حجر معلم. ويلي حجر، لا يا اخي بدنا حجر، بدنا حجر، بربكم حجر please، الله يخليكم حجر. حلو هي جانا الحجر معلم، حجرين معلم. يا اخي شو حظ ثلاث حجرات، اقسم بالله حظه اسطوري بالهذا. ويلي والله شباب شو what the wow يا ربي. شوف الاقنعة، يا الله شوف الاقنعة شباب. اقسم بالله فظيع، اقسم بالله فظيع شباب، الاقنعة فظيعة. okay شباب الحلوين، الان شباب رح ننتقل للشيء المهم، نجيب له طبعا ال MP 40 شباب الصفراء. okay شباب، okay حبايبنا جبنا له MP 40. بالنسبة للسمكه شباب مش كثير يعني، والله من احلى اقنعه الشباب صدقوني. راح نجيب له طبعا، يقدر يجيب هذا كمان واحد من السمك، شاف فيه ضرر فيه مخزن صغيرة، يقدر يجيب لحاله واحدة من هدول. okay يعني واحدة من هاي، يعني هو يفكر يعمل بده اياه او ينتقل للحاضنه الجاي. okay يا اساطير، so now guys الان اعتقد اهم شيء عملنا في الحساب. okay يا اساطير، يعني الحساب صار الان لوز اللوز. okay هيك بيكون خلصنا هون وهون وهون معلم. الوضع لوز، جبنا له هاي، نعمل له هون معلم. okay الوضع لوز اللوز. حبيبي حبيبي الف مبروك عليك، تستاهل حبيبي. كيف الوضع؟ لوز لوز اللوز والله. شكرا شكرا لك من كل قلبي. الله يخليك حبيبي، تستاهل، تدلل تدلل. عندك صار ال SCAR Titan وال MP 40 والاشياء المهمة، يعني وضعك يكون فيها لوز اللوز حبيبي والله. نعم شكرا لك من كل الله يخليك الله يخليك. حبايبي الكرام، هيك بيكون تابع مقطعنا اليوم يا اساطير، عجبكم مقطع يا حلوين؟ كم لازم اوصل من like bro؟ كم لازم نوصل من لايكات معلم؟ هات لشوف يلا، حتى جبت لك رقصه صح؟ رقصه القلب كمان. كم ان شاء الله توصل هاي اللايكات لل 100,000 like. حبيبي والله الله يسعدك الله يسعدك. حبايبنا حبايبنا الكرام، هيك بكون مقطع، لا تنسونا كمان مرة ثانية مش مشترك يشترك حبايبنا الكرام، وتابعونا على انستغرام.